السلام عليكم الزينات، صباح النور، صباح الياسمين، صباحكم برباحكم وكل خير وخمير ان شاء الله في بيوتكم وفي مراحكم. جيت نطلع عليكم حبيباتي بهذا الفيديو المتنوع اللي نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وان شاء الله يكون خفيف ظريف على قلوبكم. كما كنتوا تشوفوا البنات هنايا الكوزينة ديالي مع الصباح، شوفوا كي يكون يعني ما كاش معن بزاف، يعني لاحظوا هنا السلة هذيك الصغيرة هادو المعن اللي صبحوا هاني غسلتهم وحطيتهم في هذيك السليله ديالي. لكن en général كيما راكم تشوفوا الكوزينة مفروزه مقيقيه معقمه، يعني تعطيكم l'envie باش تنوضوا طيبوا يعني العائلة ديالكم. هنا فرغت la vaisselle ديالي bien sûr، حطيت هكذا دوزان وبعد كل حاجة نحطها في مكانها، واني راح ندير le sel تاع les spécial lave-vaisselle. البنات دولوكس راني نستعمل فيه، شوفوا c'est un produit algérien، لكن صدقوني on dirait راني نشوف ولا راني نخدم un produit d'importation de qualité. Le sel تاع دولوكس d'ailleurs دوك نوريه لكم، سييت نقرب لكم كيفاش داير، هايل بزاف هايل. هنا راني حليت ال bouchon bien sûr اللي نديرو فيه le sel. هنا malgré تشوفوا فيه الماء ما فيها بس راهو ليك le sel يدوب. درت تقريبا الباطه هذه قعد منها شوية، شوفوا كيفاش داير هذاك le sel، شوفوه تقول الجوهر، والله c'est un plaisir. حطيت البنات le sel في مكانه ودرت lavage يعني هكذاك بلا ماعن. هاد العملية نديرها مرة في الشهر مرة في الشهرين، كيف كيف كي نشرت الحوايج ديالي جوزت ايكو على جوان، والحمد لله يعني فرحت بزاف للناس اللي استعملت ايكو في جوان هاد المدة، وجوان ديالها ولا مقيقي ما كاش يسمى هذاك، هادوك les taches هادوك اللي كانوا تماك راحوا. ما تنجموش تعرفوا شحال نفرح كي التدابير ديالي تنفعكم. دركا نروحوا للخبز تاع كوشة اللي يجي قوام تاع المسكوتشو. شوفوا malgré طالع لكن لاحظوا on dirait مسكوتشو، والبنه ما نحكي لكمش، تبعوا معايا طريقه سهلة جدا. انا اليوم حنستعمل pétrin يعني تحت طلبات المشتركات تاعي، sinon تقدروا تتبعوا نفس الخطوات بلا ال pétrin. هنا عندي رطل تاع دقيق رطب، درت معاه 3 مغارف تاع الزيت، ودرت معاه مغرفه تاع خميره ومغرفه تاع السكر، ومن بعد بديت نزيد في الحليب. البنات الحليب هنايا كاس بديت نضيف فيه بشوية حتى نتلايمت la pâte تاعي. هنا درت كاس au début تاع الحليب، مع الاول نعجنها شوية حاكمه روحها، après نزيد لها. هنا درت حبيبه ولاد الدجاج لانه الحبيبات كانوا بزاف صغار، درت حبه وبياض حبه واحدة اخرى، والصفار احتفظت به. وبديت نزيد في الحليب غير بالعقل غير بالعقل حتى العجنه ديالي يعني ولات بالقوام اللي راكو تشوفوا فيه. après هنايا درت نص كاس تاع زبدة دوبتها في ال micro-ondes وزدتها للخليط ديالي. شوفوا ها هوليك زدتها يعني ضربه واحدة وكملت نعجن. شوفوا القوام تاع العجينة كيفاش يجي سائل، يعني نوعا ما سائل كيما راكو تشوفوا. انا قلت لكم شحال درت، ولو انه السوائل تقعد bien sûr على حساب الدقيق ديالكم، كل وحده والدقيق ديالها. alors لكن هنا وريت لكم القوام تاع العجينة. هنا نغطيها ونخليها تخمر بالطبع. هنا كي خمرت هنا وريت لكم بلاطو، يعني قد ما كبرتوا البلاطو يعني الخبز ديالكم يجي هابط، وكي تصغروه يجي طالع. انايا هنايا جاني طالع، j'aurais dû نقسم la pâte لانه العائلة ديالي ما يحبوش طالع، لكن malgré جا طالع بالطبع يعني تحميرة الوجه. زمان كانت شكون الفحله اللي الخبز ديالها يجي طالع وخفيف bien sûr. المهم malgré جا طالع لكن جا قلت لكم القوام تاع المسكوتشو. درت البلاطو، درت فيه، انا ندير فيه دائما السمن البنات، ما نحبش هذيك la croûte التحتانيه تجي خشينه، لانه لو كان ديروا الزيت راهي تجي خشينه. après bien sûr ايطاليتها، درت لها السانوج وخليتها تخمر للمرة الثانية، لكن المرة الثانية ما تبطاش البنات، راهي بالخف. الفرن على درجه، اللي سقساوني على le four ديالي واسمو mon four، والفيديوهات المقبلة راح تشوفوا معايا four دائما من عند la page Chef Cuisine DZ، كيما le pétrin راهو من عند la page Chef Cuisine DZ. وكيما وعدتكم المرة اللي فاتت راح نوري لكم la couleur اللي تجي gris. Voilà هنايا ها هي لك الخبزة ديالي كيفاش طابت حميمه تشهي، دوك نقسمها معكم وتشوفوا القوام. رمضان على بالكم بليك تاع الخبز اللي نخدموه في الدار. ومليح كي يعني avant ما يجي رمضان، surtout المبتدئات حاولي انك تجربي الوصفات avant رمضان، ماشي تخلي حتى رمضان وتبداي تجربي. وانا نقول لهم رمضان ماشي تاع les on teste فيه الوصفات. على بالكم بلي كنفطروا الصايمين و on n'a pas le droit à l'erreur. voilà، هنايا كيما كنتو تشوفوا ها هو اللي قسمتو، شهيتكم ان شاء الله في الجنه. يجي بزاف بنين، même البنه ديالو تجي هايلة، والقوام كيما راكم تشوفوا فيه. d'ailleurs دوك نقسمو معاكم. شوفوا هنايا برك نوريكم كيفاش راهو، ما كاش قطن، éponge. voilà، ها هو ليك وطيب بطبع تانيك. وشوفوا القشرة التحتانيه كيفاش تجي رقيقه، ما كاش. voilà، شوفوا كي قسمتوها، مسكوتشو ولا ماشي مسكوتشو؟ vraiment هايل. والوصفات باذن الله حين تلقاوها في قناتي الثانيه، هكذا باش ما vous serez pas obligé de voir كاملة le contenu تاع la vidéo. voilà، ها هو لك. ودركا البنات ها هو لك، شوفوا ال pétrin هذا اللي خدمت به ال noir، وال pétrin هذا راهو لك في ال gris. ها هو لك كيف كيف 2000 وات، هايل، يعجن ما شاء الله. الفيديو اللي فات انا عطيتكم كاملة المعلومات والثمن. راح تلقاو، يعني روحوا برك الفيديو juste هذا تاع المرة اللي فاتت، sinon هبطوا صندوق الوصف راح تلقاو ارقام الهواتف وتلقاو bien sûr الثمن تاع ال pétrin. دوكا نروحوا البنات لهاد la cocotte-minute اللي شفتوها معايا شحال من مره. هاد الموديل هذا، هادي la marque Elseb اللي راهي غنية على اي تعريف، فيها 3 ans garantie، 3 systèmes de sécurité، 9 pièces، فيها كلش، كوكوطه الكبيره، الكوكوطه الصغيره، فيها الكسكاس هذا vapeur اللي يجي لداخل، عندكم الكسكاس تاع الكسكاس هذا عادي اللي نفورو فيه، وعندكم الشبكة هذيك اللي نقليو فيها، وعندكم bien sûr ال minuterie. هاد par contre هاد المرة la page اللي هاد الموديل راهو حصري عند l'affaire ménage درت لكم هديه تاع hachoir، معناتها اللي راح حابة تشري cocotte-minute اللي هذه مضمون الله يبارك، بعدها هدية تاع hachoir. ها هو لك، هدية حاجة جديدة واللي جيت يعني نوريها لكم. كاين بزاف اللي ما عندهاش hachoir وهي راح تشري cocotte-minute، eh ben هذا ال hachoir ويرحي ما شاء الله، دوك تشوفوه معايا، راهو جاي هدية. رقم الهاتف تاع l'affaire ménage راني نحطه لكم هنايا. الثمن 2,580,000، وعندكم bien sûr هاد le cadeau اللي يجي مع la cocotte-minute. voilà، هاد les cocottes-minute البنات deux en un. الحاجة المليحه surtout في رمضان طيبوا يعني زوج طيابات حتى ثلاثه، parce que كاين كسكاس يعني في وقت واحد، هذه هي حاجة رائعه. voilà، هنايا دوكا on va tester هاد ال hachoir. عجبني بالبزاف، يرحي très bien. رحيت فيه البصل ورحيت فيه الدجاج. هنا اول حاجة le poulet، هاوليك جبت صدر تاع الدجاج واني رايحة نحطه في ال hachoir ويترحى، رمشه من العين رحاه معايا. voilà، تحطوا فيه هذاك المغطى en plastique. après شوفوا رمشه من العين، و bien sûr كل وحده كيفاش تحب ترحي، تحبي ترحيه vraiment ما كاش يولي on dirait ما، ولا ترحيه بالطريقة اللي شفتيها معايا. ها هي ليك، شفتوا كيفاش ترحى؟ هايل. اسمها la cocotte قعدت يعني le prix ديالها هذاك هو، زادوا لكم بمناسبة رمضان ال hachoir. هنايا البصل، bien sûr الناس اللي عندها tendinite، اللي ما ولاتش تقدر تقطع البصل ولا يعني تسكرفجو، على بالكم هاد les hachoirs حسانه، والله غير حسانه. البصل هنا par contre هنا كاين la première vitesse، la deuxième vitesse. البصل par contre يعني نرحوه، تحبوه في الخشين كيما par exemple المحاجب، ولا ترقوه كي نجو نديرو bien sûr الماكلة ديالنا عادية. voilà، هاو ليك البصل ديالنا. ودركا البنات راني راح نطيب معاكم les vol-au-vent. هنايا les vol-au-vent كان عندي cuisses، deux morceaux de poulet، درت الزبده، درت الزيت وحمرت الدجاج ديالي، يعني عطيته تحميره خفيفه. après جبت البصل ديالي كيما راكو تشوفوا، البصل خليته يدبال، درت معاه الملح. voilà، دوك تشوفوا هاوليك، شوفوا كيفاش الله يبارك دبال. هنايا درت زوج حبات زروديه قطعتهم بالشكل اللي راكو تشوفوا فيه، ودرت هنايا نص مغرفه تاع فرينه، وبديت نحمص في هذاك le poulet ديالي مع زروديه مع هذيك نص مغرف تاع الفرينه. après حطيت les champignons. هادو من الوصفات الرمضانية اللي يحبها الصغير والكبير، انا درتها لكم برك على طريقتي. هنا جبت les épices ديالي ماجي درتو. Bien sûr تقدروا تستغناو عليه، لكن انا كي يعني جبته من عند Épicia عطاني بنه شابه. ولا تقدروا اللي ما عندهاش هاد les épices دير les épices تاع الدجاج. Voilà، هنا عاونت bien sûr المريقه ديالي بالماء. Voilà، après درت الزيتون، ها هي لك. Voilà، وهنا مرقت بالطريقة اللي راكم تشوفوا فيها وغلقت la cocotte-minute ديالي. La cocotte-minute يعني خدمت يعني ب la cocotte هذه تاع la Firmenage، la marque Elseve. هنا شوفوا كاين هذاك le bouton jaune يطلع، هو كي يطلع تماك ديروا ال minuterie. كيما انايا للدجاج درت 6 minutes ولا 7 minutes. Après راكو تشوفوا كي طيب، ها هو لي كيفاش نفسوها la cocotte تاعنا. تشوفوا هذاك le bouton jaune هبط، خلاص الدجاج ديالي طاب بطبع. عندي un morceau انا فتتو باش نديرو bien sûr مع les vol-au-vent. وشوفوا المريقه ديالي كيفاش جات ملبيه. دوكا هنايا تحبوا اللي عندها كريمة سائلة دير الكريمة السائله. انا درت 2 cuillères تاع fromage fondu، الفرماج السائل، fromage blanc، وخليتها تغلي. هنايا bien sûr انا ما خليتهاش حتى تعقد كامله، après غير يعني ما نجي je présente mon plat تولي on dirait flan. Non، انا هنايا غير لحقت لهاد القوام طفيت عليها وجبت les vol-au-vent ديالي. Bien sûr الوصفة تاع les vol-au-vent، الوصفة تاع la pâte feuilletée راهي لك في القناه. تحبوا توجدوهم في الدار ولا تحبوا تشروهم واجدين، المهم تعمروا les vol-au-vent ديالكم بهذاك le mélange. Après انا هذيك la sauce يعني قدمتها بالشكل اللي راكم تشوفوا فيه ودرت ال fromage. Au moment de servir هذاك الفرماج يعني نعطي له داره ولا نص داره في ال micro-ondes، وهو ليك الطبق ديالنا راهو ليك واجد. شهيتكم ان شاء الله في الجنه، من الاطباق الرمضانية اللي يحبوها كاملة je pense. يعني المريقه تجي بزاف بنينه، بزاف بزاف بنينه. Bien sûr نسقوهم au moment de servir. ان شاء الله في الوصفة تاع اليوم نالت الاعجاب ديالكم. ودركا من هذا الطبق العصري البنين نروحوا نشوفوا طبق تقليدي يعني لحقني من عند نايليه حره. واش نقول لكم، واحد البنه يا البنات، واحد البنه يعني تمنيت نقدر ندوقكم. شوفوا سبحان الله، بلادنا العذراء دزاير، يعني تروحوا يعني من الشرق للغرب، من الشمال للجنوب، الوسط، يعني عادات وتقاليد في الطبخ، وما بين بنة وبنة كاين بنة، ما بين بنة وبنة كاين بنة. شوفوا هذاك الكسكسو الله يبارك، هذاك الدهان بدهان الحر شحال بنين. نقول مولاتو يعطيك الصحة وربي يذوقك من فال الجنة. شوفوا ديك المريقة كيفاش جاية بوجهها مع الفلفل الحار. J'ai trop aimé. نايليتا عندكم طعام بنين. يعني وبهذا الطبق الشهي شهيتكم ان شاء الله في الجنة. دائما نحب نقول لكم هكذا، نبقيكم على خير ونقول لكم دمتم حبيباتي في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.